الله اللهم عليك بطاغية الشام بشار ومن والاه، فإنهم طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم يا جبار صوت عذاب. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم يا رب العالمين. اللهم يا باسط الأرض ويا رافع السماء، نسألك بأسمائك الحسنى أن توحد بين صفوف المجاهدين. اللهم عليك بروسيا والصين وإيران وحزب الله، فإنهم اعتدوا علينا يا الله.